صار لك 3 ايام تدرسين حسب ما انا ادري. اي. وهسه راح ادرسك، واذا كلمة واحدة ما تعرفينها، شايفه هذا الهاون؟ اطحن راسك بيه مثل ما اطحن الثوم. بنت الصخله، يلا، هاي الكلمة بالانجليزي شو اسمها؟ The. شنو ده؟ شنو ده؟ شنو ده؟ ادرس وحده الصف الاول؟ The. عجيبه، المفروض انت هاي الكلمة ما تنسينها، تدري ليش؟ ليه؟ لان هاي donkey، يعني انت، يعني يا donkey، يا بنت الدونكيه، ركزي. يلا، شو اسمها؟ Donkey. يا صلوات، عرفتها. وهاي الكلمة الثانية. يما، على فكرة أنا مو حرامي، جاي تدرسين انت شنو؟ راح ابوق الكتاب؟ طقك جروحي، ولك انت تدرين اذا ما تنجحين هاي السنة شو اسوي بيك؟ ذبحك. ذبحني وخلص. ذبحك وخلصت؟ ذبحيني وخلصين، شنو هالدراسة هاي؟ ولك اذا صار براسك خير وسموكم خير، ما تريد السكينة؟ ولك انت.